السلام عليكم، عاملين ايه؟ اولا خلينا بس نظبط الكلمه دي. اولا كل سنه وانتم طيبين. سنه 2019 يا رب تكون كده سنه مليئه بالانجازات والنجاحات وكل الحاجات الحلوه اللي احنا عايزين نعملها، وتكون قليله من الانتقادات اللي ملهاش اي لازمه، الحاجات اللي احنا بنقولها وخلاص واحنا ما عندناش اي علم، والهبد والفتي والكلام اللي احنا بنقوله واحنا مش حاسين. قبل ما ابدا الفلوج ده عايز اوضح حاجه صغيره كده بالنسبه للفيديو بتاع اليوم اللي احنا قضيناه ب$10 في مصر وانجلترا. في كومنتات كتيره جت، انت مش عارف بتطبل للنظام مش عارف ايه، انت تبع مش عارف ايه، الكلام ده مش صح، المقارنه دي مش صح، الكلام ده كله. اولا احنا مفيش حته في الفيديو انا قلت فيها انا بقارن ده عشان العمله في مصر مش عارف ايه والحياه في مصر اخر حلاوه فانتوا عيشوا ب$10 والكلام ده، لا خالص، انا ما قلتش كده. الغرض من الفيديو كله كان فيديو مرح جدا وسلس، كان مجرد تجربة. الراجل بيجرب ان هو يعيش ب$10 في مصر وانا بعيش ب$10 في انجلترا. طب ليه $10؟ ليه مش 10 جنيه مصري وليه 10 استرليني؟ لان احنا الفيديو مش بقارن انا دخل المواطن المصري ضد دخل المواطن الانجليزي، لا خالص. المقارنة كلها واللعبة كلها في الفيديو عبارة عن ان احنا بنثبت عملة بين الدولتين عشان نقيس الاقتصاد بتاع الدولة دي والاقتصاد بتاع الدولة دي. هل ده معناه ان اقتصاد مصر قوي جدا واخر حلاوة؟ لا خالص، بالعكس. التحدي ده كان نتيجته ان الاقتصاد في مصر بعافية حبتين، وان الاقتصاد في انجلترا قوي، بمعنى ان الجنيه الاسترليني لسه محتفظ بقيمته قصاد الدولار، ولكن الجنيه المصري قليل شوية قصاد الدولار. ده كان الفكرة كلها، وده كانت المقارنة او كانت التحدي ما بيننا في الفيديو. فيديو ترفيهي بنهزر فيه مش عارف ايه، ويقول لك انتوا مخططين اللي مش عارف ايه، ده هو في الاول داخل وازاي بيصور في الحمام وهو بيصور نفسه. احنا بنصور انترو يا جدعان، احنا بنهرج. الحوار كله كان فيه جزء كبير جدا تهريج، احنا بنهزر مع بعض مش عارف ايه، فيديو خفيف. فليه نقعد نحور فيه ونقعد نقول وراه حوارات ووراه مش عارف وراك انت تبع منظمة مش عارف مين الفلاني وانت بتطبل اللي مش عارف مين؟ يعني مش ملوش لازمة الكلام ده كله. و كده فعلا يعني. يا ريت يعني يا اما نتفرج على الحاجة كاملة ونركز فيها كويس ونقول فعلا رأينا فيها من غير ما نرمي الكلام وخلاص، او لو حاجة مش متأكدين منها ممكن نكتب مثلا في الكومنتس ايه كان الغرض من الحاجة دي او ايه اللي مش عارف ايه. ولكن نقعد نتهم كده والكلام ده مش لذيذ. خلاص قلنا الكلمتين اللي كنا عايزين نقولهم، نخش بقى في الفلوج بتاع النهارده. طيب مبدئيا كده قبل ما نبدأ عايز اعتذر لكل الناس اللي بتبعت رسائل يوميا على الفيسبوك او على الانستجرام وانا ما بقدرش ارد عليهم. ما شاء الله في رسائل كتيره جدا بتيجي، فضغط الرسائل بيبقى صعب جدا ان انا اقدر ارد على الناس كلها. برد على قد ما اقدر، بس انا اسف للناس اللي ما اقدرش ارد عليها. لما انت بتبقى شخص ليك شغل على السوشيال ميديا وعندك حياه وعايز توفق بينهم الاثنين، يبقى صعب جدا ان انت يعني تحاول على قد ما تقدر ان انت تبالانس وتعمل معادله كويسه بينهم هما الاثنين. الحاجه اللي عايز اتكلم فيها النهارده هي حاجه ليها علاقه بالرسائل اللي بتجيلي. من حوالي اسبوع او 10 ايام جالي رساله من واحده بتقول لي ان زوجها مسافر بقاله 7 سنين او 6 سنين، وهي متجوزاه كان قبلها بسنه بالظبط، فهو اتجوز وهي حملت وهو سابها وسافر على انجلترا. فهي بتكلمني تسالني ازاي ان هي تجيله وازاي ان هو الموضوع صعب عليها ان هي بقالها 7 سنين ما شافتش جوزها والكلام ده كله. فبتقولي ان هي عندها طفلة عندها 6 سنين وزوجها سابها وسافر وهي لسه حامل. يعني هو اتجوز، قعدوا سنة مع بعض، حملت، اول ما حملت هو سابها وسافر، وهي خلفت مع نفسها وعاشت الحياة وربت بنتها لمدة 6 سنين او 7 سنين، وهو ما شافش بنته غير في الصور وما شافش مراته بقاله الفترة دي كلها. فانا الصراحة الموقف نفسه لما سمعته يعني اللي هو ايه، اكن واحد ضربني بالبنية. ازاي كده؟ قعدت افكر فيها ازاي واحد يتجوز واحدة لسه صغيرة في السن. هو لما اتجوز مراته كان عندها 18 سنة وسابها لمدة 7 سنين وسافر. طبعا انا استأذنتها ان انا اتكلم عن الموضوع ده من غير ما اذكر اسماء، لان انا فعلا الموضوع ده مضايقني قوي. يعني الموضوع ده ضايقني قوي. شايف ان انت مش راجل. يعني انت مش راجل لما تسيب مراتك وطفلك اللي هو لسه انت ما شفتوش اصلا. خلينا نوضح ان في فرق بين الشخص اللي بيسافر سنة ويجي يرجع يشوف اهله كل فترة، يروح يشوف اكل عيشه ويرجع لاهله، لكن تسيب مراتك وبنتك اللي انت ما شفتهاش لمدة 7 سنين
وعلى امل ان هم يشوفوك وهم عمالين يدوروا ازاي يجولك والكلام ده كله، وانت لسه معشمهم اللي هو خلاص طب مش عارف ايه ده، انا مش عارف انزل والكلام ده كله. لا يعني حاجه فعلا مقرفه الصراحه. يعني الموقف ده وقفني كده مع نفسي وقال لي ازاي في شخص بيقدر يعني يبعد عن ضناه او يقعد كده 7-8 سنين ما يشوفش ولاده. ازاي تكون بعيد عن اولادك في كل سنه هم بيكبروا فيها؟ النهارده بحدثكم من ازحم الايام في مدينه ليدز. النهارده خامس يوم بعد كريسماس او رابع يوم، الويك اند اللي بعد كريسماس على طول، فده بيبقى زحمه جدا لان الناس تبقى خلاص بقى خدت الاجازه، واللي ملحقش البوكسنج داي، البوكسنج ده اللي هو بيبقى فيه ايام التخفيضات، فبينزلوا النهارده الويك اند يشتروا اللي هم عايزينه وكده. بس فمراتي قالت تعالى ننزل سيتي سنتر عشان يوسف عيد ميلاده المفروض ان هو بكره يعني واخدين الاولاد كده نخرجهم شويه وناكل بره وبتاع، ومش عارف اخترنا اليوم اللي هو ازحم يوم في العالم اصلا. حرفيا السيل في كل محل، يعني كل محل عامل سيل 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 سيل. ده يا جدعان الابل ستور بعد التخفيضات بيعمل كده. هو اصلا غالبا مفيش تخفيضات في الابل ستور، بس هم يعني الناس في اي حاجه ابل. What we doing here? Finding things. السبب الرئيسي النهارده ان احنا جينا سيتي سنتر عشان نيجي هنا محل ليجو، عشان استاذ يوسف معاه فلوس من جدته وعايز يشتري ليجو، فجينا بقى عشان يختار الليجو اللي هو عايزه. Did you find anything? No. مش لاقي حاجه من كتر الاختيارات، الاختيار صعب. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. يا يوسف سنة حلوة يا جميل. I feel so free, oh my sweet baby. احنا اللي بنختار نرتبط واحنا اللي بنختار نخلف، فليه نختار ان احنا نرتبط بحد ونخلف منه ونسيبه 7 سنين ونهاجر؟ انا هعتبر الفلوج ده رسالة للشخص ده ولكل شخص زيه بيفكر نفس التفكير. بعيدا عن ان مراتك خلفت وربت السنين دي كلها، والخلفة دي مش حاجة سهلة ان هي تقعد 9 شهور تعبانة وعايزة حد جنبها وتخلف وتربي 7 سنين لوحدها. بعيدا عن ده كله، طب يا جدع ده ناق، يعني بنتك الصغيرة دي اللي انت ما شفتهاش غير في الصور، ما بتوحشكش؟ ما بتجيش كده عليك اوقات تقول انا نفسي احضنها، نفسي يعني امسك ايديها، اتكلم معاها، العب معاها، اعمل اي حاجة؟ مش عارف، الحاجات تختلف بعد ما بتكون اب. يعني انت بعد ما بتكون اب بتحس قوي بالحاجات دي، الحاجات اللي هي انا ما ينفعش اقولها لك، هي بتحس بس. فازاي انت تفوت الحاجات دي؟ دلوقتي احنا عملنا اتفاق مع يوسف وحنين وايان ان هم لو اكلوا اكلهم وخلصوه هنعمل لهم ايه؟ ميلك شيك. يا طيب تعالوا بقى نشوف مرحلة عمل الميلك شيك المنزلي. اول حاجة ست الكل هنحتاجها في الميلك شيك معانا هي ايس كريم. ايس كريم ولبن، طبعا بقى شوكولاتة او بسكويت بالشوكولاتة او اي حاجة بقى تحطوها على الميلك شيك. ممكن نجيب موز، جيب بقى موز. I'll have everything in mine. Okay, shall we make it first? Yeah, and I want my cookie in mine. بص يا ست الكل، لو الميلك شيك طلع معاكي كده بيجري كده وانت عايزاه يعني ايه يشد شويه، حط عليه شويه ايس كريم، زودي ايس كريم عشان يبقى متماسك. بابا ايه؟ can I get a cookie? ان ميلك شيك. No. يس ان ميلك شيك. تجيبي كوبايه على شكل برطمان، بالهنا والشفا. اتفضل. Let me know what you think. It's nice. ها؟ جامد. Yeah.
اي خدمه. Can you make more work? Is it nice? قولي لحضرات المشاهدين. Is it nice? جميل؟ اتفضل يا باشا. Here you go. Drink it. Who makes the best milkshake? Baba. Yes. Give me a high five. Again. من اول يوم ابنك او بنتك بتتولد فيه انت بتصنع معاهم ذكريات. يعني كل سنة بتعدي انتوا بتصنعوا ذكريات مع بعض. كل يوم بيعدي في حاجات انتوا بتعملوها مع بعض. حاجات ما ينفعش ان انت تكررها بعد 10 سنين. I was never the one. No, sorry, I'm driving. I'll see you back. Bye. I was always the one to find myself lost in all conversations. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me want. في حاجات اكتشفتها بعد ما بقيت اب ما كنتش متخيلها. يعني ابنك ممكن يقولك ايه، انا مش عايزك تروح الشغل، انا مش عايز فلوس، مش عايزك تطلع وتروح تعمل فلوس بره وتجيب لي لعب، انا عايزك بس تقعد معايا، اقعد العب معايا، انا مش عايز الفلوس، انا عايزك انت. فعلا ده حقيقي. ابنك مش فارق معاه الشغل والفلوس والحاجات اللي انت بتعملها دي، لا هو عايزك انت، وعايز الوقت اللي انت بتقضيه معاه ده. هو طفل لسه بريء ما عندوش ملمس الماديات والحاجات دي، هو عايزك انت، عايز الوقت الحلو اللي هو بيقضيه معاك ده، الشويه اللي بتقعدوا تلعبوه مع بعض، الهزار، الكلام ده كله، هو ده اللي عايزه. بس دلوقتي في فايت بيني وبين يوسف طلب ان احنا نفايت مع بعض. يعني الكلابزات دي كان اخويا جابها له هو وقيان عشان يتخانقوا مع بعض بود، ف قال لي بقى البس الكلابزات دي عشان عايزين نتخانق. يلا بينا، يلا ايه، يلا ايه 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 نقولها كده. شمال يمين اور هوك، شمال يمين اور هوك. دلوقتي انا ويان. Yeah, me tell me something. Me tell me something. قول له السر. ماشي. قول له ازاي يهزمني. Well, I'll fight as well. We can fight. I'll finish you. And you. That's it. What? الفايز. ايه؟ What? Me and Yan. نو يو اند يان. دلوقتي الماتش ما بين يوسف وايان. Didn't put them on yet. جو يوسف كمان. What? Stand up. Do it. What? Do it again. حنين طبعا البنوته الوحيده هنا فمالهاش في الكلام ده. حنين دي ولا فايق وزوس. No. اخر حاجه عايز اقولها في الفيديو ده، اولا رساله للانسان اللي تواصلت معايا، انا اسف ليكي وعايز اقولك يعني كتر الف خيرك وربنا هيجازيك خير جدا على اللي انت بتعمليه ده واللي انت عملتيه السنين دي كلها، وربنا ان شاء الله هيعوضك خير. يعني انا طبعا ليا وجهة نظر تانية مختلفة هخليها لنفسي، ولكن يعني ربنا معاكي، ربنا معاكي في اللي انت فيه. ولكن بقى الشخص اللي سافر وساب مراته وبنته ما شافهاش بقاله 7 سنين ومش عايز يرجع، الصراحة مش عارف يعني اقول لك ايه، ولكن ممكن اقول لك مثلا شوف لك اي كورس بتاع استرجال، لان الرجولة مثلا مش عضلات، الرجولة مسؤولية. اي كورس من الكورسات دي دور عليه كده وشوف واحد وخد كورس، لان واضح ان انت محتاج كورس مكثف
يعرفك فعلا معنى الرجولة. بس يا رب يكون الفلوج ده عجبكم. انا عارف ان هو فلوج شخصي شوية او الى حد ما بيلمس بعض المشاعر والاحاسيس، ولكن انتوا عارفين ان انا دايما لما في حاجة عندي عايز اقولها بحب اقولها في الفلوج. وفي نفس الوقت الموضوع ده كان مضايقني جدا جدا. عارف انت لما تبقى متضايق قوي لدرجة ان انت مثلا عايز تخبط الحيط، انا بقى بدل ما اخبط الحيط بعمل فلوج. فيا رب يكون الفلوج ده عجبكم، وان شاء الله ممكن يبقى في فلوج في وسط الاسبوع. لو مفيش ان شاء الله يوم الجمعة. السلام عليكم. انا أنا بحب بحب بابا. بابا. انا أنا بحب أنا بحب أحب بحب أحب بابا. بابا. هاتي بوسه. أيوة. هاتي بوسه.